جامع العلوم النقلية والفنون العقلية، صاحب الفهم الباهر ورشد الزاهر، صدر الأفاضل وفخر الأماكن، شمس فلك الشريعة البيضاء وبدر سماء الطريقة الغراء، قدوة العارفين وزبدة المحدثين، أستاذنا ومولانا محمد فريد الدين القاسمي، زاد الله تعالى في علمه وعمره ومتعنا نحن وجميع المسلمين بفيوضه وعلومه، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا الشيخ محمد خرشيد علم الدوبندي المبارك عن الشيخ إبراهيم البليابي عن الشيخ محمود الحسن الدوبندي عن الإمامين حجة الإسلام محمد قاسم النانوتوي وفقيه النفس رشيد أحمد الكوكوني عن الشاه عبد الغني المجددي عن المحدث الشاه عبد العزيز الدهلوي عن أبيه مسند الهند المحدث الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي رحمهم الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا بعلومهم وفروضهم، آمين يا رب العالمين. أنه قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال: أخبرني والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبي المواهب الشنابي قال: أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الملكي عن الشيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ عز الدين عبد الرحيم بن محمد بن التراكي عن الشيخ أبي الحفص عمر بن أبي الحسن المراغي عن الشيخ فخر الدين بن البخاري عن الشيخ أبي المكارم أحمد بن محمد اللباني عن الشيخ أبي علي بن حسين بن أحمد الحدادي عن القاضي أبي نضر أحمد بن حسين الكساري عن الحافظ أبي بكر أحمد بن محمد بن إسحاق الدينوري المعروف بابن السني، وهو عن مؤلف الكتاب العالم الرباني الحافظ الحجة السمداني أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب بن علي النسي رحمهم الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا بعلومهم وفيوضهم، آمين يا رب العالمين. أنه قال: الشركة بغير مال. وبه قال: أخبرني عمرو بن علي قال: حدثني يحيى عن سفيان قال: حدثني أبو إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله قال: اشتركت أنا وعمار وسعد يوم بدر، فجاء سعد بأسيرين ولم أجد أنا وعمار شيء. وبه قال: أخبرنا نوح بن حبيب قال: أخبرنا عبد الرزاق قال: أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من آتك شركا له في عبد أتم ما بقي في ماله إن كان له مال يبلغ ثمن العبد، الشركة في الرقيق. وبه قال: أخبرنا عمرو بن علي قال: حدثنا يزيد وهو ابن زبير قال: حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في ملكه وكان له من المال ما يبلغ ثمنه بقيمة العبد فهو عتيق من ماله، الشركة بسم الله الرحمن الرحيم. الشركة بغير مال